رح نتعلم اليوم الدريم إفكت. خلينا نبدأ مباشرة. بالبداية حتى نعمل هذا التأثير نحن بحاجة لثلاث إفكتات. طبعا ممكن تستغنوا عن نوع أو تغيروا نوع معين، هذا الشيء تابع لكم، ولكن الأفضل نستخدم ثلاث إفكتات أو مؤثرات. ورح نبدأ بالإفكت الأول واللي هو شيء اسمه اللينز ديستورشن. تأثير اللينز ديستورشن رح نلاقيه موجود تحت مجموعة الديستورت، ورح نسحبها على الكليب اللي حابين نعمل فيه التغيير. رح ننزل للأسفل وبيهمنا نحن شيء اسمه الكيرفتشر. لحد ما نشوف الكيرفتشر. هلا الكيرفتشر بشكل عام نحن فينا نحدب الفيديو او نعمله مقعر بهذا الشكل، ولحد ما نحصل على الشكل الدريمي يفضل يكون مقعر بهذا الشكل. طبعا ما تبالغوا زيادة عن اللزوم، ولو انه كمان ممكن تعملوها ما في شيء اسمه بصير وما بصير، ولكن انا بشوف ناقص 35 36 تأثير مناسب. خلينا نشوف كيف راح يكون شكل الفيديو حاليا. تمام، هذا كان أول تأثير. هلا التأثير الثاني نحن عندنا خيارات كثير، ولكن ممكن نستخدم Gaussian Blur أو نستخدم Directional Blur أو حتى نستخدم الفاست بلور. تقريبا كل واحد بيعطي شيء مختلف بسيط، ولكن أنا بشوف الGaussian Blur هو أفضل شيء لهذا التأثير. فراح نروح على الGaussian Blur ورح نلاقيه تحت البلور and Sharpness، ورح نسحب الGaussian Blur إلى نفس الكليب، ننزل للأسفل وبنلاقي في عندنا هون البلور. هلا اللي راح يصير انه نحن راح نعمل له غباشة. البلور هو الغباشة، راح نختار نسبة محددة مثل مثلا 35 تقريبا. هذا الشيء مش رقم بالضبط، ولكن على حسب ما جربت أكثر من مرة كان 37 35 كان لطيف نوعا ما. ولكن المشكلة هون إنه أعطاني غباشة على كل الفيديو، وهذا الشيء ما راح يكون كثير كويس. فأنا راح أعمل هون شيء اسمه ماسك، وإذا بدكم أشرح عن الماسك اكتبوا لي بالتعليقات، راح أعمل حلقة خاصة عن الماسكينج. طبعا الماسك هذا بعمله لهذا التأثير حصرا للجاوسيان بلور. فأنا لما بضغط الماسك الدائري شو بيعمل لي؟ ما داخل الماسك يكون تحت التأثير اللي هو الجاوسيان بلور، وما خارجه لا يوجد عليه تأثير. فأنا بكبر بهذا الشكل الماسك اللي عندي إياه، وباخده تقريبا بخليه يغطي أغلب الشاشة، وبخلي شوية حواف عندي هون، ممكن أصغر شوي أكثر بهذا الشكل. ولكن اللي أنا بدي إياه هو عكس هذا الشيء. أنا بدي ما داخل هذا الماسك يكون ما عليه جاوسيان بلور، وما خارجه يكون عليه البلور أو الغباشة. فبنزل لتحت على الماسك عندي وراح ألاقي عندي inverted، إذا بضغط عليه راح يعكس لي التأثير. ولكن هون في عندي مشكلة. راح تلاحظوا المشكلة انه في عندي حوالين الفيديو او حوالين الماسك في عندي خط واضح. هون راح نضطر نستخدم feathering او التنعيم، والفيذرينج راح نلاقيه موجود هون بحيث راح ينعم لي الحواف. مثل ما راح تشوفوا هون عندي هون الماسك فيذر. طبعا نتأكد انه نحن على ماسك الجاوسيان بلور، وراح نزيد القيمة. لاحظوا هذا الخط كيف بلش ما عاد يكون حاد. راح نختار اي قيمة، ممكن يكون 250 تقريبا بحدود ال 250 270 بهذا الشكل، راح يكون كثير لطيف. وحاليا هذا هو شكل التأثير إلى هذه المرحلة. جميل. طبعا ممكن نعمل نفس الحركة تماما ولكن ليس باستخدام الجاوسيان بلور. ممكن نستخدم شيء اسمه الدايركشنال بلور اللي بيكون أيضا هو ضبابي ولكن باتجاه محدد، كثير نستخدمه بالموشن بلور. فيكم تجربوا هذا الشيء على نفس الفيديو. أنا راح أخلي لكم هذا الفيديو رابط التنزيل تبعه بصندوق الوصف. آخر تأثير راح نستخدمه هو شيء اسمه VR Chromatic Aberration، أو اختصارا بنسميه VR Aberration، واللي هو بيصير يفصل لي الشانلات تبع الفيديو، الريد والجرين والبلو، بيفصلهم بشكل بيكون أيضا محدب أو مقعر على حسب أمور معينة. وهو أصلا بيكون خاص بالVR، يعني الفيديوهات اللي بتتصور على 180 و360 درجة، ولكن كثير له استخدامات على الفيديوهات العادية أيضا. فرح نختار ال VR Chromatic Aberration ونضيفها على الكليب السعيد تبعنا. بنلاحظ مباشرة إن أعطاني هون تأثير جميل، وهذا التأثير اللي أنت بتحس فيه شيء خطأ. ممكن نحن نحافظ على نفس الإعدادات بدون ما نغير فيها شيء، ممكن نقللها. أنا بصراحة بحس التقليل أفضل. يعني مثلا لما بنزل على ال VR Chromatic Aberration رح لاقي هون عندي Aberration الريد ناقص 10، أنا ممكن أعمله ناقص 5 مثلا، تمام. وممكن أعمل البلو هون عندي 10، ممكن أعمله 5 أو ممكن أعمله حتى 7 تقريبا أفضل من ال5. نعم، 7 أعطاني منظر أفضل. ولكن في عندي مشكلة على الحواف، في مشكلة، وهذا الشيء أنا ما بدي إياه
ما بدي يظهر عندي هذا الخطأ بالشانلز الموجود عندي. فكيف ممكن أحل هذا الموضوع؟ أيضا راح نعمل له ماسك بنفس الطريقة تماما. نتأكد نحن على الفي ار كروماتيك ابريشن ونضغط على ماسك الدائرة، وراح نختار هنا نفس الموضوع تماما، خليه مو للأخير. راح نعمل له أيضا فيذرينج. طبعا لاحظوا هون أنا صار في عندي ما بدي أعكس التأثير، بدي التأثير يكون عليهم هم، لذلك راح أزيد الماسك فيذر بهذا الشكل نوعا ما بدي يطلع بالأسفل بهذا الشكل. حاليا خلينا نشوف كيف صارت النتيجة. جدا جميل الشعور الدريمي الغريب هذا. طبعا فينا نضيف إفكتات أخرى، ولكن مبدئيا ما في داعي لزيادة الإفكتات إذا أعطاني الشيء اللي بدي إياه. إذا بتحبوا جربوا اعملوا إفكتات جديدة معها، ممكن يطلع معكم شيء أفضل. هل تعلم أنه أنتم فيكم بعد كل هذا الشغل تحفظوا الشيء اللي عملتوه وتنزلوه بضغطة زر؟ وهذا الشيء بصير بكل بساطة أنه نختار الإفكتات اللي طبقناها على هذا الفيديو. عندي هذا الإفكت مثلا اللينز ديستورشن، ممكن نغلق كل الإفكتات لحد ما يكون الموضوع واضح. عندي اللينز ديستورشن والجاوسيان بلور والفي ار كروماتيك ابريشن، فأنا بضغط على الأول، بخلي إيدي على الكنترول، بضغط على الثاني، بكمل على الثالث، وبشيل إيدي على الكنترول. هلا بضغط يمين وبعمل سيف بريسيت، وهذا البريسيت ممكن نسميه أي شيء، ممكن نسميه دريمي إفكت. هلا في عندنا شيء اسمه السكيل ولا انكر تو اند بوينت. اذا بتحبوا احكي عن هذا الموضوع وشو الفرق بيناتهم اكتبوا لي تحت بالتعليقات، وراح اضغط على اوكي. مباشرة راح ينحفظ عندي هذا البريسيت بالافكتس، وممكن نشوفه مباشرة هون بقائمة البريسيت. اذا بفتحها راح الاقيه موجود. خليني اجرب على فيديو اخر. بفتح اي فيديو عندي مثلا هذا الفيديو، وراح اقوم بتطبيق هذا الافكت الجديد او البريسيت الجديد اللي عملته على الفيديو. ويا سلام ممكن نعمل شوية تويكس، نغير أمور معينة بحكم أنه أصلا في اختلاف بين الريزولوشن بين الأول والثاني، ولكن ممكن أبسط شيء أنه أجي لهون على سبيل المثال وخفض الكيرفتشر على سبيل المثال بهذا الشكل، بيطلع شيء أفضل نوعا ما. ممكن زيد الأبريشن لأنه هون بيحتاج أبريشن أكثر بصراحة، هون ناقص 10 وهون رح أحط هذا 10، بيطلع أفضل بكثير. بكل بساطة صار عندكم إفكت ما في داعي تعيدوه أكثر من مرة. إذا بتحبوا أحكي عن إفكتات أخرى أيضا اكتبوا لي تحت بالتعليقات، وإذا في إفكت محدد حابين تعرفوه أيضا اكتبوا لي تحت بالتعليقات. شكرا لكم على المتابعة، وبتمنى أني فيدكم بشكل دائم. إلى اللقاء.